السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ جواد بالدحو في جزء جديد من الحساب المثلثي. غادي نتعرفوا الآن كيفاش نمثلوا نقط معينة على دائرة مثلثية باستعمال الأفصول المنحني. إذا وكيفاش كنتعاملوا ملي كيكون عندي واحد القيمة ما كتنتميش للمجال ديال الأفصول المنحني الرئيسي. إذا مزيان، إذا كنشوفوا هنا أنهم عطونا في التمرين، عطونا 1 2 3 4 5 6 نقاط أننا نمثلوها في دائرة مثلثية. الدائرة المثلثية هي دائرة بسيطة، كترسم واحد الدائرة، كتحدد واحد المنحى موجب للدوران، كدير صفر بي على 2 بي، ثم كتعاود ترجع من هاد الجهة عاوتاني وكدير ناقص بي على 2. إذا هاد المجال الفوقاني كنخدمو في الأعداد الموجبة، هاد المجال التحتاني كنخدمو في الأعداد السالبة. إلا جا قال لك هو مثل ليا أ بي على 4، أول حاجة كتبان لي أن هاديك أن بي على 4 كتنتمي لهاد المجال اللي هو ناقص بي. اذا لاحظوا، اذا ما خصهاش تكون بي داخله في الحساب. اذا مزيان، بما انها كتنتمي لهذا المجال يعني ما كاين لا ما يكون لا عناء لا والو. اذا كنلاحظوا ان بي على 4 هي هاد نصف الدائره، اذا انا غنغطي هاد النصف هي بي هنا. واش مفهوم؟ هذه هي بي، يعني كنخدموا بهذا النص الفوقاني. اذا خصني نقسموه على 4، ها ربع ها نص ها 3 على 4 ها 4 على 4. اذا هنايا كتكون بي على 4، واللي بغى يبدلها بدقه كاع راه يحول بي على 4 هذه يحولها للدوغري، هذه يلقى 45 درجه ويحط الملقى لهنايا ويرسم يقول لها 45 درجه اللي هي بي على 4. اذا في هذه الحاله كتقول لي بي على 4. إذا بي على 4 باختصار هو الطول ديال هذا القوس من هنا حتى لهنا كيتسمى بي على 4. واش مفهوم؟ إذا جينا نفهموا بالمعنى ديال الراديان. إذا ثم بي على 3 إذا هي بسيطة. إذا كنشدوا هذا النصف كذلك تاع الدائرة، إذا المجال الموجب كنقسمها على ثلث، ها ثلث ها ثلث ها ثلث. إذا غادي تكون عندي هنايا بي، إذا شحال غادي تكون عندي بي هي بي على 3. وطبعا إلا جاتك إلا تبحثتي وبغيتي ديرها بدقة راه بي على 3 هي 60 درجة، كتحط الملقى على 60 درجة كترسم بي وكدير قدامها بي على 3. إذا ما تنساش أنه في جدع مشترك كتخدم بالراديان، ولكن نتايا تقدر دوز لديك الثغرة ديال الدرجة باش إلا بغيتي ترسم واحد الشكل متقول مزيان. إذا كنلاحظوا سي ناقص بي على 6. إذا ناقص بي على 6 إذا كيبان لي أنه داخل في الدومين، ولكن المشكلة ديالو هو أنه سالب. إذا خصني نخدم في هذا النصف الدائرة التحتانية. إذا بي على 6 يعني هذا النصف الدائرة التحتانية نقسمها على 6. إذا كتكون عندي هنايا ها سدس، ها واحد السدس، ها سدس، ها واحد السدس، ها واحد السدس، ها واحد السدس. اذا كنبداو بصفر ناقص بي على 6 صافي هي الاولى ناقص بي على 6. اذا هذا الافصول المنحني ديال النقطه سي. ثم هنا ناقص 2 بي على 6 3 بي على 6 ناقص 4 بي على 6 موال 5 بي على 6 الى اخره، يعني هنايا وهكذا. اذا ها فين وصلنا دابا؟ هنا فاش كاين المعقول شويه هو 27 على 2 بي. اذا واو كيفاش؟ حنا كنعرفوا ان دائره كلها فيها غير 2 بي، هذا كتب لي 27 على 2 بي. إذا كيفاش غنبدل هاد النقطة هادي؟ بكل بساطة خاصك تكتبها على شكل ألفا زائد دو كابي. واش مفهوم؟ خاصك تعزل هاد ألفا ودو كابي يعني عدد الدورات اللي درت عليها. إلا تفكرتي الفيديو اللي سبق قلت لكم أن هاد البلاصة هي بي على 4، ولكن أش ضمني أنه يقدر يكون ضرب دورة كاملة يعني زائد دو بي وطاح هنا، ويقدر عاوتاني يضرب جوج دورات يعني 4 بي 6 بي 8 بي وهكذا حتى يطيح في بلاصتو. اذا في هذه الحاله هذه كنكتبوا الفا زائد دو كابي، يعني هذا دابا باين واش انه واحد الافصول منحني وتضربات عليه دوره شحال من مره. اذا باش نفككوا هذا، باش نكتبوا على هذا الشكل هذا، كنشوف كنقول دابا كنحط 27 على 2 بي، كنتامل كيفاش غادي نفككها. يعني خصني نتهنى من داك على 2 يعني نعزل، يعني نشوف اشنو كاين احتماليتين، انه ندير 26 على 2 بي زائد بي، او انه ندير 27 بي كتساوي ليا 28 بي على 2 ناقص بي على 2. اذا الا شفناهم بجوج يعني 26 زائد بي على 2 كتعطيني 27. المقام راه موحد، هنايا 28 ناقص بي كتعطي 27 بي على 2. باش غنخدم انايا؟ الا خدمت بهادي شوف واش غيشيطر ليا. هادي صيفط ليا زائد بي على 2 و26 على 2 13 بي. كنلاحظوا ان 13 عدد فردي، وحنا عارفين انه خاصو يتكتب على شكل الفا زائد دو كابي، وهذا دوكا راه هو الصيغه ديال عدد زوجي. اذا يعني ان هذه ما خداماش ليا، اذا هذه ما خداماش ليا هذه.
كنجي اذا هذه لا، كنجي كنشوف عاوتاني هذه. وطبعا مع الممارسه غادي تولي طيح عليها ديريكت بلا ما تبقى دير لي دو شواهر. حنا يلاه بدينا الدرس داكشي علاش كنشرحوا لكم هاد المشاكل كيعانيو منه التلاميذ. واش مفهوم؟ اذا كيبان لك كلشي في القسم كيقول نعم صحيح نعم وانت ساكت، وبالتالي كتبقى غادي مع التيار وكتقول حتى انت نعم واخا ما فاهمش اشنو واقع. اذا في هذه الحاله هذه 27 على 2 28 ناقص بي هي شحال؟ اذا 28 على 2 بي عفوا هي 14 بي، وكتشيط لك ناقص بي على 2. اذا 14 بي كنلاحظوا انه عدد زوجي كيتكتب على شكل 2 في 7 في بي، ثم ناقص بي على 2. اذا اشنو معنيت هذا؟ معنيت ان الزاويه اللي كنقلب عليها هنايا دي اللي هي مهمه لافصل المنحنى الرئيسي هو ناقص بي على 2. شفتوه؟ ناقص بي على 2. غنفهمكم ديك 2 7 بي شنو هي. اذا ناقص بي على 2 فين كاينه هنا. اذا هنا فاش كاينه النقطه دي ناقص بي على 2. ولكن شنو معنيت ديك 2 7 بي؟ اذا كنشوفوا ان 2 7 بي يعني عدد كيف هو عدد زوجي موجب، وكنشوفوا 2 هكا كيمثل لي عدد الدورات. لاحظوا كتساوي 7 اللي هي هنا 7. ما معنى ذلك؟ معنى انه هذه ناقص 7 بي على 2 انه وصلت هنا وضربات دوره 2 بي وضربات دوره اخرى 4 بي وضربات اخرى زيد 6 بي 8 بي الى اخره حتى كتلقى 14 بي. واش مفهوم؟ اذا يعني 7 دورات، 1 دوره 2 دوره 3 دوره 7 الى اخره 7 دورات. اذا في هذه الحاله هذه كعاد طحت هنايا وتبلاصات دي اللي هي 27 على 2 بي. ولكن حنا ما يمكنلناش نبقاو نمثلوا 7 دورات الى اخره تبقى تلون هنا. باش غادي نعرفوا واش عدد الدورات اللي ضربتها من خلال التمثيل خاص تكتبها في الكتابه وتعزل هذا وتحطوه هنايا، يعني في الاخر طاح وتبلاصه هنايا. واش مفهوم؟ ثم الى جينا نمثلوا النقطه او كنلاحظوا ان او كتساوي ناقص 35 بي. ناقص 35 بي شي حاجه كبيره بزاف، يعني خصنا نعزل منها تفصيل المنحنى الرئيسي. اذا هناك حلين، اما ندير ليها ناقص 36 بي زائد بي، لاحظوا ناقص 36 بي زائد بي، او ندير ليها ناقص 34 بي ناقص 35 بي تساوي ناقص 34 بي ناقص بي. اذا شكون اللي غادي نختار؟ طبعا غتقول لي يا استاذ علاش انت كتختار غير هاد جوج؟ علاش ما تقولش 3؟ تقولش لي ناقص 37 بي زائد 2 بي؟ علاش ما كتكتبش ناقص 38 بي زائد 3 بي؟ علاش بالضبط كتختار هذه؟ نقول لك يا عزيزي التلميذ انه قلنا ان خصنا نعزلوا الافصول المنحني اللي محصور ما بين ناقص بي و بي. اذا دائما خاصك تعزل واحد العدد هنايا محصور في هذا الدومين هذا. اذا هذه الاحتمالات كلها ما عندنا ما نديروا بها. ولكن شوفوا مزيان ملي درت هنا وهنا شكون اللي غادي نختار؟ واش هذه ولا هذه؟ علما انه في هذه الحاله عندي عدد زوجي هنا وعدد زوجي هنا 36 34. شكون اللي غادي نختار؟ اذا بكل بساطه غادي تختار هذه. علاش ما غاديش تختار هذه؟ حيت شايطه لك ناقص بي. ناقص بي ما كتنتميش لهذا المجال حيت قلنا اصغر قطعا، وبالتالي هذا الاحتمال هذا ما عندي ما ندير به. اذا وكندير ناقص 36 بي زائد بي، يعني كتكتب على شكل ناقص 2 في 18 بي زائد بي. شنو معنيت هذه الكتابه هذه؟ معنيتها انه هذه النقطه اللي عندها ناقص 35 بي غادي تطيح هنا، هذا هو الزاويه ديالي بي، غادي تكون هنا في او. اذا او غادي تكون هي هذه البلاصه هذه. اشنو معنيه ناقص 2 18؟ اذا كان هذا هو المنحى الموجب يعني انها بهذا الشكل، يعني انها طحت هنا وضربت 18 دوره هكذا. واش مفهوم؟ بالعكس المنحى الموجب حيت عدد سالب، 1 دوره 2 دورات 18 دوره عاد قالت الله يجعل البركه وتحطات هنايا. واش مفهوم؟ هذه هي معنيه هذه الكتابه. منها كنفهموا شحال من دوره ضربات، ومنها كنعزلوا الافصول المنحني الرئيسي. اذا نطيحوا في هذه الاخرى دابا راه ولا واضح عندكم كيفاش. كنتمنى انه نكون فهمتكم الفكره. اذا عندي جي كتساوي 100 جي 103 على 3 بي. الا جينا نمثلوا هاد 103 على 3 بي كنلاحظ انني غادي نديرها على شكل 102 على 3 بي زائد بي على 3. اذا 102 علاش كيفاش طرحت على 102؟ بكل بساطه كتبان لي 3 زائد 1 4 على 3، يعني ان هذا العدد غير قابل للقسمه على 3. بينما عارف انه مجموع الارقام الى جمعتهم وكانوا من مضاعفه 3 فهي قابله للقسمه عليه. لي تريك ديال الحساب الديني يعني 2 زائد 1 3 على 3، يعني هذا القسم قابل للقسمه على 3. اذا 102 على 3 شحال هي؟ كتبان لي هي 34 بي
زائد بي على 3. اذا كنشوف هاد بي على 3 محصور ما بين ناقص بي على بي، يعني داكشي صا مارش عندي مزيان. وعندي زائد 34 بي عدد زوجي اللي يمكن ليه يتكتب على شكل جوج في جوج في 17 في 17 بي زائد بي على 3. مزيان، بي على 3 عفوا، هي بي على 3. ما معنى اذا هذه الكتابه هذه؟ بكل بساطه كتركز على هذا اللي شايط لك هنايا، بي على 3. فهنا هي بي على 3، يعني هنايا اذا بي على 3 هي هذه، يعني جات لي النقطه جي عند بينيت. اذا هنايا هذه تكون جي. ولكن اشنو معنيه جوج في 17 بي؟ بمعنى ان هاد 17 قلنا كيمثل عدد الدورات في المنحى الموجب، حيت هذا عدد موجب، يعني راه الجي ماشي غير جات هنا. بحال الا غنفهمكم المثال. اذا نعتبر انه نتايا كاينين جوج طوموبيلات، طوموبيله ا وطوموبيله بي كيديروا السباق. واش مفهوم؟ اذا نفترض ان هاد الطوموبيله بي جرات وضربات دوره ورجعت طاحت هنا. نتايا الا يلاه جيتي للتيران بديت تتفرج في السباق، غادي تقول جوج طوموبيلات باقيين مقادين، حتى واحد ما سابق الاخر. ولكن انت ما عارفش ان هاد الطوموبيله ضربت 2 بي زائد 2 بي عاد طاحت هنا. ويقدر تكون هاد الطوموبيله ضربت 4 الدورات، مثلا هاد الطوموبيله وقعت اون ولا شنو ما باش دير اماج وضرب عليه هذا 7 الدورات، ولا ضرب عليها 8 الدورات وطاحت هنا، وكتقول راه باقيين قد ولا 9 الدورات، يعني في الاخر كيكون 9 مضروبه في 2 بي. اذا 2 بي هو عدد الدورات. وبالتالي الا جيتي انت هنايا ستظن في وهله الامر ان الجي وبي راه بحال، ولكن الجي باش كيتميز انه هو راه سابق ب 17 دوره. يعني لاحظوا الجي زيد 17 مره عاد طاح حدا بي، وانت جيتي يلاه كتقول راه بحال اذا. ولكن الحقيقه هي انه هذه. اذا هذه هي الكتابه اللي كتوضح لي كل شيء مزيان. اذا باش نزيدوا واحد الملاحظه مهمه، مثلا نعتبر انه اعطاك واحد السؤال اخر، قال لك حدد الافاصيل المنحنيه للنقطه ب التي تنتمي للمجال 2 بي مثلا 3 بي. اش كيعني هذا الشيء هذا؟ نتايا عندك بي كتساوي 7 بي كتساوي الاوبسيون ديال المنحنى 7 بي على 3، وهو قال لك حدد الافاصيل المنحنيه الاخرى اللي كتنتمي لهذا المجال 2 بي 3 بي. وانت عارف واش بي على 3 لا تنتمي هذا المجال. راه كيبان ان بي راه على 3 ما كينتميش ل 2 بي ولا 3 بي، ما كينتميش بيناتهم. الا رسمت المعلم ديالي ها صفر ها بي ها 2 بي ها 3 بي، الا جيت نمثل بي على 3 راه نمثلها هنا. هو قال لك حدد الافاصيل اللي كينتميو هنا. اذا كيفاش غادي ندير لهذا المجال هذه؟ اذا بكل بساطه كنزيد 2 كابي. اذا كندير بي على 3 زائد 2 كابي. كنعتبر الحاله الاولى ان ك تساوي 1. اذا ك تساوي 1 كنزيد كنوحد المقامات، كتعطيني بي على 2 زائد 4 2 على 2 يعني 4 بي على 2 كتساوي لي 5 بي على 2. كنشوفوا ان 5 بي على 2 غير بعمليه حسابيه بسيطه. الا قسمتي 5 على 2 غادي تلقى 5 مقسوم على 2 2 في 4 1 10 2 ونص، يعني 5 بي على 2 جات في هذه البلاصه ما بين 2 و 3 2 ونص، يعني 5 بي على 2. يعني راه يقدر هاد بي هاد سميتو هذا نعم هاد النقطة ديالي بي إلا ضربت دورة هنايا، ضربت دورة وحدة غادي تولي 5 بي على 2. واش مفهوم؟ إلا زدتي ليها 2 بي واش مفهوم؟ إذا إلا زدنا ليها 2 بي أخرى، مثلا إلا اعتبرنا أن بي على 3 زائد 2 كا بي، بحيث كا هاد المرة ماشي واحد، كا هي 2 يعني 2 في 2 4. إلا وحدتي المقامات غادي تلقى ان بي على 3 زائد 4 في 3 12 ربي. اذا كنلقاو انه كيعطينا 13 ربي على 3. وفايته هذا المجال كاينه في شي بلاصه هنا، حيت الا قسمتي 13 على 3 غادي تلقى 4 فاصله شي حاجه، يعني فايته 3 بي. اذا هذا الافصل المنحني ما خدامش ليا، يعني الافصل المنحني اللي كينتمي لهذا المجال هو 5 بي على 2. اذا نتمنى ان هذه الفقره اللي قصدت هنايا انه اللي درت هنايا تكون فهمتوها مزيان وما بقاش عندكم مشاكل في الافاصيل المنحنيه.
الرئيسية. إذا تابعونا في قنواتنا، غادي ندوزو ونشوفوا كيفاش انه نستافدوا، كيفاش كنستافدوا من الدائره المثلثيه باش نمثلوا بعض الصيغ ونختصروها.